الخير البنات، لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير. نهار ثالث العيد، فيديو جديد نبداو على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم البنات، اليوم غادي نمشي عند عكوزتي تاني، غنفطروا دابا. ما قدرتش نفيق البنات، والو نهائيا. صافي البنات، خليكم معايا تاني اللي درتها في نهاري غنشارك معكم. المهم غزالات ديالي، هنايا راه كنفطروا، ما بغيتش نبقى شاده التليفون وصافي، هادشي اللي كاين. المهم البنات، عاد فقت، عرفتي تغدينا بكري عند عكوزتي، تغدينا مع ديك 1:30. صافي البنات، بكري راه 1:30 عندي انا بكري، حيت ما كنتغداش بكري. المهم البنات، صافي وجيت للدار نعست شويه، تقرب العصر يأذن وفقت وصافي البنات. دابا عجنت الخبز. هانتو راه درت فيه البنات هذا القمح complet، ودرت فيه هذا البنات الزرع البلدي، هذا الزرع البلدي. وصافي البنات، وغادا ندوز نغسل هاد الماء. شوفوا راه البوطه راه مسحتها البارح البنات، من ناخذ الماعن تبرات عليها، مسحتها مزيان. صافي، وهما عندي هاد شويه وصافي، قلت لكم غنعمر لهم اتاي، نديرو كاسكروط. صافي، وندوز انا ان شاء الله نوجد العشاء ونطيب الخبز، حيت مع 9 عندي la salle. والله ما كرهت نبقى ناعسه البنات، ولكن عندي la salle مع 9. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات، خليكم معايا. المهم البنات، انا راه غسلت الماعن صافي، كان خليتهم كيتسخطروا هذوك البانيوات وداكشي، وهنا الخبز راه خمر، غادي ندوز نقرصو، كنشارك معكم الذكرى. كرص الخبز هذا مخمار، شوف غنطيبو دابا. وهذا الخبز البنات الفران، البنات راه درت المقله تسخن، والفران درتو يسخن حتى هو. صافي، وغنطيب ان شاء الله الخبز، غنطيب مخمار والخبز في مره. اللي غندوز ندير العشاء ونعمر ان شاء الله اتاي، باقي الحال البنات. البنات، هنايا درت البصله مع الزيت والثومه والملح، درت شويه شويه زيت البلدية والروميه، وهنا درت البرقوق والعنب. وصافي، غنعمر اتاي البنات، غادي نديرو كسكروط دابا وصافي، خليكم معايا. درت ديالي عمرت اتاي ونقص ليا حتى انا اتاي، ما قلتلوش على الروينه البنات، حرقني البراد. المهم البنات، البرقوق ها هو كيطيب، شفتوا هو سميتو هو العنب الابيض. وهذيك البصيله هي كتعسل البنات، انا كنت غنعسل البصيله في الاول. d'accord، غادي ندوز دابا، سمحوا لي على هذه كل لصقات فيا. المهم البنات، هنا غادي ندوز نصب اللحم. البنات، كيف قلت لكم نصب اللحم، درت هانتو درت البنات البزار. هما البنات، درت الملح والبزار والخرقوم البلدي والزعفران وهذا وسكنجبير، وهنا مروزيه ديال اللحم، شفتوا، والسمن والملحه. وغادي ندير البنات هنا شوية ديال الربيع. فالبنات، هنا درت شوية الربيع، غنخلط هادشي، غنشرملو مع بعضياتو. صافي، اللي غادي نديرو ان شاء الله في الكوكوط البنات. صافي البنات، هنا شرملت اللحم، وهنا البطاطا راه البصله حتى سمحوا لي، هنا البصله البنات راه تشحرات، غادي نزيد عليها اللحمة حتى هما تشحروا شوية ونزيد الكوكوط ان شاء الله. هانتوما الغزالات ديالي، عرفتوا واحد الريحة طالعه البنات كتحمر. صافي، غادي نخليه يتشحر شوية اللي غنسد الكوكوط البنات. المهم الغزالات ديالي، انا غادي la salle دابا، عرفتي تعطلت، مالف كيوصلني ايوب، تسنيتو ما جاش. صافي، صورت على الدراري البنات في الدار، عطيت السيروت لعكوزتي وصافي، قلت لها الا سمعتي شي حاجة وشي حلي عليهم، حيت هما البنات كيبغيو يبقاو في الدار، كيبغيو يتفرجوا. صافي، غنمشي la salle دابا، راه فاتت 9، على ما يجي ايوب. المهم البنات، هنايا راه جيت la salle، كنصور كنمونطي لكم حتى كاينه الموسيقى. المهم هادشي اللي كاين البنات، وهنا كنوريكم بلاصتي، راه كنا خدامين ب 40 كيلو. سالينا البنات، وعيطت لايوب غادي يجي لي دابا ما كانش في الدار. وصافي، وغنمشي نكمل ان شاء الله باش ندي العشاء، كي قلت لكم العشاء عند عكوزتي. الغزالات ديالي، ها هي المريقه تاع البرقوق كي جات، شفتوا، حيت غندي عند عكوزتي البنات، ما غاديش نبقى نصور هذاك راه الزويته ديالو. وهذا البرقوق والعنب راهما تعسلوا. صافي البنات، دابا غنهز كوكوتي، تسنى نصور لكم الخبز. بنات، الخبز ها هو، شفتوه جا غزال البنات، ها انتم شفتوا، طيب طيب في الفران ديال الضو. هادو المخيميرات البنات، راه درنا منهم كسكروط قبيلة، 3 المخيميرات بقاو هادو. وصافي البنات، دابا غادي كي قلت لكم البنات، الخبز راه بالقمح complet، وهذا و نسى عليا الزرع البلدي ديال العروبية. ديالي دابا غادا ندي هادشي اللي قسم الله، غندي هذا كوستي حتى تما يسخنوا، راه كاينه لوسي هنا، يسخنوا صافي ونتعشاو ان شاء الله. الغزالات ديالي، تكون هنا نهاية الفيديو، حتى ما يمكنش البنات نصور الطبسيل وهما كياكلوا، كنحشم وداكشي. المهم كنتمنى البنات يكون الفيديو ديال اليوم نال اعجابكم وتكونوا خسفتوا معي واحد شويه، و commentaires ديالكم كيشجعوني وكيحفزوني وكيفرحوني، وشكرا لكم بزاف، وشكرا الناس اللي كاع متبعيني والناس اللي دخلوا عندي جداد، وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.